بدنا نبلش مع قرابتي والصديقة الغالية أوجيت أبو جودة، أوجيت دانيال أبو جودة، عقبال ال100 يا رب، تفرحي من ابنك كمان وخلي لك ولادك المتزوجين وتصيري تيتا عن قريب. زميلتنا أنطوانيت قاعي برخة، عقبال 100 يا أنطوانيت، إن شاء الله سنة حلوة بتحققي فيها كل شيء بتتمنيه، وخلي لك موريس. مايا عواد كمان زميلتنا بال OTV، كمان مايا اليوم. ينعاد عليك يا مايا، خليك بصحتك وتفرحي من اولادك يا رب، خلي لك عائلتك يا مايا وتضلك بهالهمه والنشاط، وعقبال ال100 يا رب. ميريلا ابي كنعان كمان happy birthday و happy birthday لميريلا، خلي لك بنتك وخلي لك اولادك يا رب، عقبال ال100. ليندا اسيس كمان happy birthday. كاتيا جبور بنتمنى لك سنة حلوة، أيضا القاضي صقر صقر عقبال ال100. نجاة صير كمان happy birthday، ينعاد عليك. وصديقنا جبران خنيزر، جبران happy birthday، نفرح منك يا رب، خلي لك اخواتك واهلك وبيك كمان وولدتك عقبال ال100. دانيا نكد وبشارة نقولها بنتمنى لكم سنة حلوة وعقبال ال100.